8. طبعا ما عادش ارانب كده، 8 هما، والاتنين اللي ميتين دول برضه هنطلعهم من العشه هما، هنحطهم هنا كده. دي 1، ادي 2. يبقى الارنبه دي طبعا يا جماعه كانت والده 10 بالاتنين طبعا اللي ماتوا، في 8 حيين اهم، بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك فيهم. وطبعا 2 ماتوا، مفيش اي مشاكل، مفيش نصيب. هنحط الارانب كده بالطريقه دي. طبعا الشعر اللي احنا حطيناه فوق، اما نقلب الارانب بالطريقه دي كده هيجي عليهم وتحتهم اهو، وهنحط فوقهم كده، وهنسيب طبعا العش ده على كده. العش طبعا يا جماعه ما فيهوش اي بلق، طبعا العش بتاعنا ما فيهوش اي بلل اهوت مطرح الولاده، ولا فيه اي حاجه مطرح الولاده، يبقى العش ده نضيف تمام التمام على كده. طيب العش لو فيه بلل او اي حاجه